السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أخواتي صديقاتي السيدات والصبايا، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم جديدنا، والإعجاب بالفيديو، فدعمكم يزيدنا إصرارا على المزيد من الوصفات الناجحة والفعالة. إذن الأخوات والسيدات والصبايا، اليوم سنقوم بعمل وصفة سحرية ومذهلة لتقشير الجسم ونضارة الجسم في فصل الصيف وإزالة الجلد الميت كليا. بهذه الوصفة ستحصلون على أفضل نتيجة، نضارة وصفاء للبشرة والجسم بأكمله. ستحصلون على أفضل النتائج بإذن الله. الوصفة تعمل على تفتيح وتبييض البشرة وإزالة الجلد الميت بالكامل وتقشير الجلد، وبالتالي نتحصل على بشرة نقية صافية كالبلور. إذن نقوم بوضع المكونات. أولا نأخذ ملعقة من الكوكاكولا، ملعقة من مشروب الكوكاكولا، ملعقة من مشروب الكوكاكولا، فهو ممتاز مع باقي المكونات للتقشير. نأخذ ملعقة تقريبا هكذا من مشروب الكوكاكولا. انظروا، ملعقة فقط. أنا سأقوم بعمل كمية صغيرة فقط، ثم نضيف إليها ملعقة من مسحوق القهوة أو مسحوق القهوة العادية أو القهوة سريعة الذوبان. أنا سأضع هذه الأكياس سريعة الذوبان هكذا، سأضع كيسين من القهوة سريعة الذوبان هكذا. خواتي انظروا، نحرك جيدا القهوة سريعة الذوبان مع مشروب الكوكاكولا، ثم نضيف ملعقة من خل التفاح، أو من لم يتوفر لديها خل التفاح بإمكانها إضافة ملعقة من الحامض. انظروا، أنا سأضيف قليل من الحامض لأن خل التفاح قد نفذ لدي. هكذا أضيف ملعقة من الحامض أو ملعقة من خل التفاح، ثم صفار بيضة. نضيف صفار بيضة إلى باقي المكونات هكذا. نضيف صفار البيضة إلى باقي المكونات. انظروا، هذا صفار البيض. نضيف صفار البيضة ونحرك جيدا. تقريبا 4 مكونات، ومن لديها نشأ تضيف ملعقة من النشأ، فأنا نفذت لدي كمية النشأ. إلى جانب هذه المكونات 4 بإمكانكم إضافة ملعقة من النشأ. هذه المكونات أخواتي ممتازة جدا لإزالة الجلد الميت وتفتيح الجلد الميت. سنتحصل على أفضل النتائج بإذن الله لهذه الوصفة. ستعمل على تفتيح البشرة وإزالة الجلد الميت بأكمله. انظروا، نحرك جيدا هكذا حتى نتحصل على هذا القوام الممتاز. نعيد المكونات. نأخذ أولا ملعقة من مشروب الكوكاكولا، ثم نضيف إليه
ملعقة من خل التفاح أو ملعقة من الحامض. ملعقة من خل التفاح، وإن لم يتوفر لديك خل التفاح فبإمكانك وضع ملعقة من الحامض، ثم نضيف ملعقة من مسحوق القهوة العادية أو القهوة سريعة الذوبان، كلاهما ممتاز جدا، ثم ملعقة صغيرة من النشا وصفار بيضاء. صفار بيضاء. هذه المكونات الخمسة الرائعة والممتازة لتقشير البشرة، ثم نطبق هذا الخليط على الجلد حتى تقريبا 10 دقائق، ونقوم بإزالته. انظروا، سأقوم بتطبيق الخليط هكذا على الجلد تقريبا بالكامل، ثم نتركه يجف. هكذا نطبق الخليط بالكامل ونتركه حتى يجف. إذن الأخوات والسيدات الفاضلات، بعد ما قمنا بدهن الجسم بالكامل بهذا الخليط، انظروا، نتركه يجف قليلا، نصف جفاف تقريبا على البشرة، ثم نقوم بالتدليك هكذا. انظروا، بهذه الطريقة تقريبا هكذا حتى يزال الجلد الميت بأكمله. نقوم بالتدليك هكذا. انظروا، لا تدعوها تجف بالكامل، نصف جفاف فقط، لكي تقومون بتدليك الجلد هكذا وإزالة الجلد الميت بأكمله. انظروا، انظروا هذه البقعة الرائعة والبيضاء، فقد زال الجلد الميت تقريبا بأكمله. أخواتي، يزال الجلد بأكمله. مع هكذا نقوم بالتدليك بهذه الطريقة. انظر، أنا تركتها تقريبا جفت، لكن لا تدعوها تجف بالكامل، فإذا جفت لا تطاوعكم في التدليك. إذن نتركها نصف جفاف تقريبا، ثم نقوم بالتدليك شيئا فشيئا حتى نزيل كل الجلد الميت بأكمله، ونتحصل على بشرة نضرة وممتازة بدون خلايا ميتة وبدون جلد ميت. ستحصلون على أفضل نتيجة تقريبا. انظروا هذه البقعة التي قمت بتدليكها وإزالة الماسك على هذا المكان، ستحصلون على أفضل نتيجة تقريبا لهذا التدليك. تقومون بتدليك الجلد هكذا بعدما نترك الخلطة تجف نصف جفاف، لا تدعوها تجف بالكامل لكي نسهل عملية التدليك. انظروا هكذا، كل ما قمنا بالتدليك كل ما زال الجلد الميت، ونتحصل على بشرة بيضاء نضرة وممتازة جدا ورطبة. ستحصلون على ترطيب مذهل للبشرة وترطيب رائع وممتاز جدا. انظروا هذه الطريقة الرائعة، تقومون بتدليك الجسم بالكامل بهذه الطريقة، ثم بعد ذلك تغسلون، وستحصلون على أفضل النتائج بإذن الله. انظروا، قد قمنا بتدليك الجسم وإزالة الجلد الميت. النتيجة أخواتي صديقاتي رائعة وممتازة جدا ورهيبة جدا. ستحصلون على تفتيح في هذا الصيف، بشرة رائعة ممتازة جدا بدون جلد ميت وبدون قشور وبدون شوائب. الوصفة رهيبة سحرية ورائعة جدا. ستحصلون كما قلت على نتيجة مذهلة لهذا التقشير. قوموا بوضع قوموا بوضع هذه الخلطة على الجلد والأماكن التي تريدون تقشيرها، وبإذن الله ستحصلون على نتيجة مذهلة رائعة وممتازة جدا. نعيد مكونات الوصفة.
نأخذ ملعقة من الكوكاكولا، ملعقة تقريبا أو ملعقتين من تريد عمل. أنا فقمت بوضع كمية صغيرة، ملعقة أو ملعقتين من مشروب الكوكاكولا، ثم ملعقة من خل التفاح أو ملعقة من الحامض إن لم يتوفر لديك خل التفاح، ثم إضافة ملعقة كبيرة من مسحوق القهوة، وملعقة صغيرة من النشا، وصفار بيضاء. تأخذون صفار بيضاء وتقومون بخلط المكونات جيدا وتحريك المكونات جيدا حتى تتحصلون على هذا القوام، ثم تقومون بدهن الجسم، الوجه واليدين والمرافق والأماكن التي تريدون تفتيحها وإزالة الجلد الميت منها، وتتركون الوصفة لمدة 5 دقائق حتى تجف نصف جفاف. لا تدعوا الوصفة تجف بالكامل لكي تقومون بعملية التدليك وتسهل عملية التدليك ويزال معها كل الجلد الميت. انظروا بهذه الطريقة يجب أن تكون تجف نصف جفاف فقط، ليس جفاف بالكامل، هكذا نصف تكون طرية تقريبا حتى يسهل تقشير الخلطة ويزال معها كل الجلد الميت. انظروا، ونتحصل على تبييض وتفتيح مذهل مع ترطيب عفوا وإزالة الجلد الميت بالكامل. تحصلون على أفضل النتائج بإذن الله، الوصفة مذهلة وممتازة جدا ورائعة جدا لتقشير الجسم بأكمله. من أراد تقشير الجسم بأكمله فعليها بهذه الوصفة الرائعة والممتازة، والتي ستحصلون من خلالها على أفضل النتائج تقريبا في التفتيح والتبييض، وكما قلت إزالة الجلد الميت بالكامل. هذه الوصفة ستعمل على إزالة الجلد الميت بالكامل وتقشير الجلد، وبالتالي نتحصل على نضارة وصفاء ممتاز للبشرة وإزالة كل الشوائب مع ترطيب مذهل عفوا للبشرة، والنتيجة سحرية. صدقوني النتيجة رائعة ومذهلة بإذن الله. قوموا بعمل هذا القناع مرتين في الأسبوع تقريبا أو حتى مرة في الأسبوع، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب بالفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.